ينقتلون 7 شيعة، اريد قبالهم ينقتلون 7 سنة. ليش اولادنا يذبحون؟ شنو الثمن؟ مجلس النواب لن التزم بوقت بعد الان، ساشاور الكتل وساطرح الاسماء عندما تكون جاهزة. كانت الكاظمية المقدسة تعرضت لاعتداءات إرهابية. وظلت الجنود هسه مذبحه بالسكين على الشارع العام. قالوا بنغير وضعكم ونغير وضع الدولة، مثل الثور والناعور يلف ويدور حوله. انك تطلب الامان والماضي كله يعود، بس الخوخ بكل حياته ما صار بطعم الفراولة. يعني هالشي مو اكيد، اقصد هالشي مستحيل. اي مسؤول عندنا يعلمك كيف يتم اقلاع الفيل. قرن 21 قارن مستحيل انساه، لو نسيت في وقت اعود اذكرك بيباك. كم حكومة راح تتغير والفساد يبقى عوام، شي اكيد ما يتغيروا لانه ابن البط عوام. احنا نستمر شجعونا في المقابر عندنا فاض، واللي ما يلوح الامان بيقول عنا حامض. قالوا الرئيس قام، قالوا راح يشد بهمته، بس نريد ان نقول له صدق بالله تحكي انت. هسه والشعب بعطله، لكن انا كيف انسى؟ عندنا جثث في الشوارع اكثر من عطور فرنسا. صايم اني الفرحة غيري ما شفت راحة، من همومي واحزاني علي من بالوطن ابقى، من همومي واحزاني علي من بالوطن ابقى. هذا احداث هم تنسى وهم تسمى بالعابرة. قالوا الامان زوايا لكن بلادي دائرة، يعني ماكو اي زوايا والامان شي زلاطة. والتشوف.